حمص وما أدراك ما الحمص. الكل يحب الحمص، أنا صراحة أحب الحمص بكل وقت. قاعد 10 ريوق بين الغداء وبين العشاء وأنا نايم وأنا قاعد، والناس كلها تحب الحمص صراحة. الحين احنا راح نحمس حمسة بالحمص. شوية زيت زيتون، أنا اللي كله أقول مو لازم بصل، راح نحط بصل. نقلب. ورق عنب وحمسه وياه. ورق عنب انا طابخه طبعا، نسيت اقول، اسف. انا طابخ ورق العنب غاليه، طبعا سويته باكثر من حلقه. زين، بس نغليه وناخذ الورق العنب ونقطعه وننكهه فيه وكل شيء، ونرد نحمسه حمسه حلوه. زين، ابى احط بهاراتي، كمون اللي يحب الحمص بعد، بابريكا، ابي حمصنا شوي يصير احمر، ثوم وزنجبيل طقه خفيفه، كركم، نتفه. انا حطيت ملح الحين، انا ملح، ونشتغل عليه النكهه كلها اللي قدامكم الحين. هذه انا الحين قاعد اسبك النكهه. احس اني احتاج دهن زياده، زيت زياده. ايوه اللون. شنو بنحط بعد؟ ابى احط الحمص بكبره اللي بستخدمه، بقلبه وياه. ممكن تستخدمون حمص انتم طابخينه او حمص محلبات، هذا كله راح ينحمس الحين. بحط معجون. فلنفرض تبون تسوون حمص كاري، تطبخون الحمص ببهارات الكاري وتسوون منه حمص بعدين. حط صماك شويه وصماك بعدين. احد يقول لي تحط صماك وايد، اي انا احب الصماك الوايد، لا تحط انت. واقدر وانا قاعد اسوي الحمص اقعد افقصه عشان بعد حتى النكهه تدخل داخل، افقص على الراحه. تمام. الحين نجي لكم بعد شوي لما نحط كل شيء بالخلاط ونضربه ونوريكم مكوناتنا الاكزوتيك، المكونات الاكزوتيك الغير. والحين المرحلة الأخيرة قبل التقديم. حمصنا جاهز، النكهة اللي حطيناه فيها وحمسناه كله موجود وبردناه. لازم يتبرد الحمص. أول شيء بحط ثلج. الحمص عشان نسويه الثلج يحافظ على القوام ماله. شوية ثلج مو وايد، وإذا بخفف ولا بزود ماي الثلج يكون أحسن شيء إذا صار ثقيل. أحط الحمص كله. كل مكوناتنا اللي بقت ما حطيتها، شوية طحينة، نخلطها شوي ونزود خلال الحركة. وبحط اللبنة الجرشية، تكشرها بدال ما أحط ليمون حق الحمص، بحط اللبنة هذه هي حامضة، ممكن تكون ثقيلة ومع الماي ومع الثلج تعطيني الأمور كلها. بحط شوية الحين، سكر أمورنا. اللبنة يمي، بس أبي أخلطها شوي قبل لا أحط أي شيء. أوكي يا جماعة، حمصنا جاهز. إيه وصراحة قعدنا فيه مدة على ما ضرب وصار التكستشر اللي أنا أبيه، القوام اللي أنا أبيه. أوكي حلو. هذا صحننا وهذا حمصنا. مثل ما انتم شايفين كاهو. ناخذ منه نتفه. اللون وايد حلو مثل ما انتم شايفين. شوية زيت. الأمور طيبة. راح ناخذ الحين الجارنش مالنا على الراحة.
كأني قاعد ارسم رسمة. اتخيل ايحاءات معينة عشان يطلع معي التقديم مرتب. شوية بابريكا، كلنا عارفين انه حلو مع الحمص. حط ايوه انا عندي هني بصل مقرمش وبطاطا مقرمش. شو نحط بعد؟ شوية خضار. ما بيصعب الامور بعدين تقول قاعد يتفلسف هذا، بس امورنا خلصت جاهزه. صنوبر وايد حلو مع الحمص، صنوبر يحب الحمص، كلنا كل شيء فيه علاقه. وهذا حمصنا خلص جهز والامور طيبه.